اثار اهل القلوب البيض ينغشون، الفرح حصة القلوب اللاأبالية، مبين الرايدك لاقي له غير اجتاف، من يتغير شوية ورا شوية، من تتصل بيه ويجاوبك مشغول، من تصير السوالف كلها رسمية، من تشتاق له وشوقك يجوي الثوب، ومن تلقى لهفت عليك عادية. هذا كلهن رسايل رسايل غير كون انتو شي قنع القلب متروس حنية.